بكم معايا. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الطريقة باش كنغسل الزنجلان، واحد الطريقة اللي هي سهلة وكتوفر لكم بزاف ديال التعب في التنقية. فانا فايت لي حطيت الفيديو هذه مده وقلت ما فيها باس نعاود نشارك معكم الطريقه. ف كتاخذوا شي اناء بحال هكا، شي سوبيره ولا شي، وكديروا الزنجلان، يعني كتخويو الزنجلان. وكتخويو عليه الملحة، يعني الملحة كتلوحوا الملحة على الزنجلان، وكديروا الماء. هاد الملحة ما تخافوش منها، راه ما كيجيش الزنجلان.